حرام انتو بس ما يروح لكم طفل او ابن او اب او ابن شقد تنقهروا عليه. هلا نحن عم بيروح لنا عائلات وعم بيروح لنا طائفات، بس إنا الله نحن. يا دول، يا أهل العرب، يا عرب، يا كل الدول النايمة، يا الخلايا النايمة، اصحوا على حالكم. نحن عنا الله، كل يوم والتاني عم بيروح لنا عائلات وطائفات، إنا الله. وهذا انشروه، أما برعبسكم انشروه على كل الدول. كل يوم عم بيروحوا شهداء، لك أطفال أطفال، نحن إرهابيين نحن. هاي الضربة، هاي الضربة.